عبد الله، ايوه، قص قص، سكت امهم ولا حكام كلهم. السلام عليكم الاخوان ورحمة الله وبركاته. اجمل هدف يسجله عبد الرزاق حمد الله. عبد الرزاق يفعل حركة الذي تزعج الجماهير النصراويه. الاخوان، تبعوا الفيديو حتى الاخر وغادي نشرحوا كاع هذيك البلبلة اللي نايضه ما بين عبد الرزاق حمد الله والجمهور ديال النصر. بزاف ديال الناس كيسحب لهم الهدف ديال عبد الرزاق حمد الله ملي ماركا هو اللي نوض هاد البلبلة كامله. الساعة لا الاخوان، اجي نشوفوا الجمهور ديال النصر شنو قال قبل ما يتلعب الماتش كاع. عاد بيطلع يصيح يصيح يصيح، وحمد الله يصيح يبكي والله، يبكي والله. بعد الصفقة هذه خلاص لا تقارن النصر مع احد، خلاص النصر يلعب العالم. والله بيسكتهم. حمد الله، ايش حمد الله؟ انت حمد الله. منو حمد الله؟ منو حمد الله؟ انا عندي رونالدو. المهم الاخوان، شوفوا الفيديو وتشبعوا معنا حتى الاخر، راه نمشيو داك الشيء دقه بدقة ونعرفوا شكون اللي غلط. رسميا النصر يخرج من بطولة كاس السوبر، بس انا مشكلتي مع حمد الله. حمد الله يعني وسهولك النصر لدرجة انك تسكتهم، وهذا اقسم بالله لقطة ما حبيتها، والنهاية الحين ما له طعم، وهاردك النصراوية وبس ولا تسلك الفوز. العظيم مو مقهور من شيء غير من الحركة الخايسة هذا من اللاعب القذر اللي سواها. هذيك الحركة اللي تيقولوا عملها عبد الرزاق حمد الله راه ما كيقصدش بها بعدا خال الجمهور ديال النصر، راه هو تيقصد بها كاع دوك الناس اللي ما تيقاش فيه وكيقولوا عبد الرزاق ما بقاش ما قادر ما يدير والو. تما الجماهير المغربية كانوا حشموا، قدم هو في الحقيقة واحد الاداء كارثي في المونديال، ما قدمش شي اداء جيد، ولكن الاخوان راه ما كانش هو في هذيك الحالة الجيدة ديالو. ساعة من بعد من المونديال راه بدا كيتحسن بواحد الطريقة ما يمكنش. جاوب الجماهير ديال النصر كاملين هذوك اللي ما عجبهمش هذيك الحركة اللي دايرها حمد الله. ساعة راه خصكم تشوفوا نتوما شنو قلت له قبل، وراه قلت لكم هذيك الحركة ما كيعنيش بها غير نتوما، راه كيعني بها الجميع. بغى يوصل رسالة للجميع اللي ما كيتيقوش فيه، اللي كيقولوا عبد الرزاق صافي انتهى. هو دابا في هذه اللقطة قال لكم شنو؟ قال لكم راه باقي عبد الرزاق كاينه من هنا للقدام وباقي جاية شي حاجة من الاحسن. الفيديو الاخوان راه داير بالباله بزاف، قال لك بعد الهدف ديال عبد الرزاق حمد الله ردت فعل كريستيانو. فرحا انفجر المدرج فرحا، نعم ايها الاخوان شفنا الردة ديال الفعل ديال كريستيانو هي هذا. شوفوا كل ما قدموا عبد الرزاق حمد الله في هذه المباراة، ال assist اللي حطوه الهدف، راه قدم الاخوان واحد المباراة جيدة جيدة، راه ما يمكنش ناض على هذه البلبلة هي اللي غطاش على ذاك الاداء اللي قدموه. حمد الله المحاولة مع حمد الله، يمر عبد الله العمري لكن عبد الله قطع الطريق، يقول لا ممكن بتمريره من كورنادو وصلت وعدى ومر وتقدم من مادو، عبود متسلل، الراية مرفوعة من المساعد الثاني، اوف سرعة روما معاه في المساندة، عرضها حفيد خسر الست، الكره ملعوبه باتجاه حمد الله، وصلت الى العبود، التمريره الى حمد الله مرة اخرى، مرة اخرى روما، يا الله اي منظومة، اي هذه اللقطة الاولى، هذه اللقطة الثانية، الكرة سامي التدخل، الكثير من مطالب، هدية خطيرة عرضية حمد الله، يا